الشيخ أنا أريد أن تبين لمشاهدي قناة مدني شيخنا سيد عبد القادر الجيلاني في سيرته الشيخ عبد الوهاب شعراني قدس سره النوراني يقول في سيرة الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني كان يتكلم في 13 علما. أنا أريد ماذا أيضا عن طلبه للعلم يا فضيلة الشيخ؟ نعم إن شاء الله. أولا أنا أريد أن أذكر شيء، إن العلم نور، ما شاء إن العلم نور، والله سبحانه وتعالى ما شجعنا لزيادة المال ولا في حطام الدنيا، ولكن قال قل رب زدني علما. العلم هو شيء مهم. قال سبحانه وتعالى وعلمنا النبي عليه الصلاة والسلام أن نطلب الزيادة في العلم، وعلم شيء عظيم، وفي طلبه مشاكل ومصائب، لأن الشيء العظيم لا يحصل إلا بالجهد العظيم. فالشيخ عبد القادر الجيلاني وأمثاله من الأولياء والعلماء يجتهدون ويصبرون على المشاكل على المصائب، ولا يتركون طلبه للعلم، وفي هذا الطريق يواجهون كل المشاكل بالصبر والاستقامة. يقول صاحب قلائد الجواهر للشيخ عبد القادر الجيلاني في بداية علمه، يقول لما دخل بغداد وقف له الخضر عليه السلام ومنعه الدخول، وقال له ما معي أمر بأن تدخل إلى 7 سنين، فأقام على الشط 7 سنين يلتقط من البقالة من المباح حتى صارت الخضرة تبين من عنقه، ثم قام ذات ليلة فسمع الخطاب يا عبد القادر ادخل بغداد، فدخل وكانت ليلة مطيرة باردة، فجاء إلى زاوية الشيخ حماد بن مسلم، فقال الشيخ أغلقوا الباب الزاوية واطفئوا الضوء، فجلس الشيخ على الباب، فألقى الله سبحانه وتعالى عليه النوم، فلما كان عند الصبح فتح الباب فدخل الشيخ عبد القادر الجيلاني، فقام إليه الشيخ حماد فاعتنقه وضمه إليه وبكى، وقال له يا ولدي عبد القادر الدولة اليوم لنا وغدا لك. سمعت يا فضيلة الشيخ أن الشيخ عبد القادر الجيلاني عندما كان يريد أن يدخل إلى بغداد منع، فصبر. وفيه لنا درس عظيم، نحن نتعلم وندرس العلم أو نسافر في سبيل الله تعالى وهناك بعض المشاكل، فنحن لا نصبر في بداية الأمر، بكل شوق نذهب إلى هذا الطريق، ولكن عندما نواجه بعض المصائب نبتعد ونفكر في العودة والرجوع. علينا أن نعلم أن هذا الطريق صعب فيه صعوبة والمرارة، لكن في آخره السرور والحلاوة، فعلينا أن لا نبتعد ونعلم أن العلم هو علم ونور وهداية وكمال. ما شاء الله.